حياكم الله. تدرون العتبة الحسينية تمتلك أكبر بنك، ولكن هذا البنك مو مال فلوس ولا أموال، أكبر بنك مخصص للحفاظ على سلالة النخيل والتمور في العراق، مزرعة فدك. اليوم وعلى بركة الله وصلنا إلى مرحلة جني التمور حتى تكون بين متناول أيادي المواطنين في كربلاء والمحافظات العراقية. هذه الصحراء وهذه الرمال تحولت إلى أكبر مزرعة على مستوى العراق، أكثر من 90 صنف ونوع من أجود وأنقى وأرقى أنواع التمور العراقية والعربية تمت زراعتها في مزرعة فدك بأيادي عراقية ومنتسبين من خدمة الحسين في هذه الأرض الطيبة. عشرات الأصناف ومئات الأطنان من هذه التمور راح تكون في الأسواق المحلية في كربلاء والمحافظات العراقية الأخرى. الهدف من إنشاء مزرعة فدك للتمور أولا القضاء على البطالة وتعيين أكبر عدد ممكن من الخريجين والعاطلين عن العمل، وربط السوق بأفضل وأجود أنواع التمور في العراق.